السلام عليكم اخوات صالحين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي ما صورت لكمش شي فيديو هكا كيكون يعني شي منظر باش نهضر، ولكن كنهضر هكا غير باش الناس يكونوا يسمعوا الهضره، كاين الاستفاده. كاينين بزاف القصص ديال الناس باش يكونوا عبره للناس اخرين. قال لك واحد بنت الاصل ما شاء الله عليها تبارك الله، ديما وهي كتسوفري وزايده سوفري عاد، لحقاش بنت الاصل لو كان بغات تنفصل مع راجلها لو كان انفصلت من الزمان، فهمتوا؟ يعني في السراء والضراء هي مع راجلها. يعني قلت لك واحد المرة، قلت لك الراجل واحد الراجل خو راجلها قال لك جاب واحد ما نعرف الثلاجة ما نعرف الفران، جابوه للدار، واخا الدار صغيرة، واحد البيت غير واحد المراح. قلت لك مسكينه شي مرات ملي كتحشم ما تمشي للدوش، لحقاش الا مشات للدوش بالليل ولا كتحشم حتى للصباح، كتبقى هكاك صابره صابره حتى للصباح، لحقاش كان عندها واحد البيت واحد patio هكا واحد المراح. ايوا صافي، قلت لك قال ليها صونا ليها لوسها، قال ليها غادي نجيب واحد الثلاجة للدار. قلت ليها واه جيبها. دابا هاد القصة ديال واحد المراة، وقالت ليها زعما واخا عندك الحسران وهداك الشيء معليش خبيها ليا تماك. قال ليها واه صافي الدنيا مهنية جيبها انا غادي نخبيها لك. وصافي ملي جابها مسكينه هي ناضت على نيه ديالها، غسلتها مسحتها مزيان، كانت خامجه كاع مصديه من برا كاع دايرة. ايوا صافي ملي مسحتها وبانوا فيها يعني هادوك كانوا مخبيين في هذيك الغبرة اللي فيها شي خبابيش صغارين. وقلت لك مسكينه هي مشات يعني عند شغلها، صافي مسحتها ما عليها ما بيها، مشات عند شغلها. قلت لك ملي جا بحال الا شعلت فيه جنيه، بحال الا شعل فيه النار. قال لك حلها، قلت لها واش مسحتيها؟ قالت لها اه. وقلت لك ماشي شي جديدة كاع مصديه، الباب مصدي كاع مصديه occasion. صافي شي واحد قالت لك في هادشي في اوروبا، شي واحد هكا رماها، قال لي واش غادي تديها ولا ما تديهاش، هو خداها. وقالت لك مسكينه ملي عاودت لي هاد القصة هاد المراة استعجبت، استغربت. قال لك جاي، قالت لك بكا كيضرب فيها، قال لي نمشي نسول هذاك النصراني نقول له واش كانت مصديه ولا ما مصدياش. قال لك مشى عنده عند هذاك النصراني، هذاك النصراني قال له ما نعرف. شوف النصراني ما يقدرش يشهد الزور، قال له ما نعرف واش مصديه ولا لا، لحقاش كانت برا، عاود كانت ما نعرف واش فيها شي خبابيش ولا لا. هاد الثلاجة راه الخدامة ديالها قالت لك لي قلعتها، قالت ليها ما نعرف، قال لها ما نعرف. واخا هو قال ليها ما نعرف، قال لك جاب بحال الا ما كيحسش براسو شنو كيدير. قال لك جاب بالهاديك المغارب مع العشاء مع المغرب، قال لك بحال الا دارو زعما بحال الا كيخلص شي حاجة في هذيك الدار وهو ما كيخلص حتى شي حاجة. قال لك واحد المرة قالت لك كانت هي مسكينه كتبغي واش باش غادي تكمل الكرا، قالت لك حتى هو كيضحك، قال لها الا جا عندكم مول الكرا كيقلب على الكرا قول له رانا حنايا في زمن كورونا، ها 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 ها. شتو ماشي من هادوك الناس. قالت لك غادي يجبد الفلوس يقول لها ها النص ديالي والنص ديالكم نتعاونوا على الزمان. قال ليها لا بكا كيضحك. وقال لك ملي كان كيضحك راجلها حس به ملي كان كيضحك، ماشي يقول له جمع فمك اش هذيك الضحكة، قال لك غير كيشوف فيه بهكا بالجنب وصافي عرف ما تماكش. وشوف واخا هكاك، ولكن راجلها قالت لك الشماته، قال لك عيبوه كاع الجيران. قال لك بقى كيهرس في هذيك الثلاجة، هرس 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 بحال ضرباتو الجنيه، وهي كتشوف فيه كتقولو مالك شنو وقع لك؟ كيقولها والله ما نخليها لك هنايا غادي تشعليها. يعني كيهضر شي هضره يعني، وهي عندها الثلاجة ديالها، علاش غادي تشعلها؟ وقالت لك كيضرب والدراري، قالت لك مسكينه كان عندها جوج دراري هذيك المره، كان عندها جوج دراري صغار. قالت لك هذاك الزجاج ملي كيضرب في الثلاجة هذيك، ملي كيحل الثلاجة وكيضرب فيه في الثلاجة، هذاك الزجاج كيمشي عند هذوك الدراري. كتقول حاول ليا على الدراري ديالي، خرج عليا برا. وقالت لك خوه كيصبر فيه، ايوا صافي صافي معليش، شفتي الشماته. وقال لك واحد جارها كان تماك فوقها، يعني في واحد ماشي فوقها ولكن في هذاك piso، كيسكن زعما بعيد عليها ولكن في هذاك piso. قال ليها لو كان زاد غير شويه، قال ليه ندخل عنده نهرسلوه الفم. قالها دابا هاد الشيء قالها الرجل ديال هذيك المراة. قال ليه انت واش عندك خوك ولا الشماته؟ قال لي انا عمري ما شفتي الشماته، واخا انا مرات خويا، واخا دير ليا الموس كاع في الثلاجة، واخا تهرس ليا الثلاجة، ما نقدرش ندير الشوهه لمرات خويا بحال هكاك. وهي عاد ما دارت والو، راه الثلاجة كاع مصديه، راه شفناها. شتو؟ قال ليها واش انت يا الشماته ولا يعني شنو؟ وراجلها ديال هذيك المراة قال لك حشم، قال ليها هو ما نعرف شنو قال له راسو، هادي بحال الا كيدير الاعذار. ولكن تماك الناس عايقين وفايقين، فهمتوا؟ وقال لك كيهرس ليها في الثلاجة هادي، وهي مسكينه خدات القران، يعني عارفه راسها من ديما ربي معاها النية، ولكن الناس كيجيوها بالحيله. خدات القران قالت له قسما عظما، اقسم بالله العظيم حتى تحلف على هذا القران. هو يدو كيرج في يدو، قالت ليه والله ما نحلف عليه. قالت ليها هذيك والله حتى تحلفها، انا غادي نحلف بلاصتك. قالت ليه شوف يا ولد المراة، الا كنتي انت يا الراجل كتسمى راجل بالله، راك انت يا زعما راك اخوك ما يقدرش يضربك ولا يهدر معاك، وليتي عندي طرزان هنايا في الدار، خرج ليا من داري. قالت ليه غادي تحلف على القران باللي نتايا باللي انا اللي درت هاد الشيء. ولكن قال لها لا لا لا، ما نقدرش نحلف، ما نقدرش نحلف على القران. علاش ما تقدرش؟ يعني ولا بحال الا كافر كيخاف من القران. هي قالت ليه انا غادي نحلف ولكن غادي تجي فيك، عندك يدور عليك الزمان. حلفات على القران، قالت ليها اقسم بالله الا انا اللي خبشت لك الثلاجة ديالك عمدا ولا خبشتها لك حسدتك، الله يعطيني العمى. قبل ما تحل شي حاجة تمشي تديها عند ولادك، الله يعطيني العمى الا انا حسدتك على الشقوف كاع مصدي. قالت ليه الا نتايا الله يعطيك العمى ليك انت، الا نتايا كتقول لي انا اللي درت ليها هاد الشيء. قال ليها واخا صافي نشوفوا الدعوة ديالك فين غادي تخرج. قال لك دور الزمان دور الزمان دور الزمان، وعطالو ربي العمى. قال لك جوج العمليات اللي دار جوج العمليات، وفين عاد واش غادي يزيد شي وحده ولا ما يزيدهاش؟ باش تشوفوا الناس اللي معاها ربي. هاد المراة قصة واقعية، معاها ربي والملائكة. عمر ما تقربوا عند شي المراة معاها ربي والملائكة وغرنيه، راه باب ديال ربي العالمين غادي تقدر تخرجكم كاملين من هذيك الباب، يعني بالدعوة ديالها. والسلام عليكم، حتى شي قصة اخرى ان شاء الله. هذه باش تشوفوا غير الشماته، راه كاينين الشماته، كاينين الشماته من يعني ما يقدروش يجيو الناس ويقول لك لا هادي لا هادي. راه كاينين الناس برا عايقين وفايقين، كيقولوا الراجل هذيك المراة، الراجلها واش انت يا وليتي الشماته كاع صاحبي؟ واش نتايا وليتي الشماته؟ خوك كيهرس لك الثلاجة في دارك والدراري ديالك والمراة ديالك، شوف الرجل ديالها يعني بهذيك ما رضاتش، كانت الباب محلولة والجيران كيضحكوا هادشي هادي، والاخر كيتسرع باش يجي يضرب هذاك، وحتى الزاج يعني دخل ليها في الرجل ديال هذيك المراة، كان الدم كيسيل. وقال لك يعني هو بحال الا ولا طرزان كيضرب في الثلاجة باح باح باح. قال لك شوفي فاش نجمها ربي، قال لك مول الثلاجة قال لك مشى يهرس ليها الغاز، قال ليها والله ما تشعليها. يعني هي كتشوف فيه علاش كيدير هكاك، ما عرفاتش، تصدمات. قال لك وكان تماك واحد السارجو كان تماك في la charge كيتسارجيا، وقال لك ملي دار بش هذاك الغاز، قالت لك قريب غادي تشعل النار، قالت لك لو كان تردقات الدار. وقالت لك مشحال صونا ال famille ديال هذيك المراة وخوه، خوه الاخر يعني ما خلالوش لهذاك الراجل، كيقولوا هذاك الشماته شنو دار، اش هاد الفضيحة اللي دار، واش هذا الراجل ولا الشماته؟ قال لك العائلة كاملة ناضت، قال لك امها خوالها كلشي ناضوا مع هذاك الحمار، يعني من la famille ديال امها ومن la famille ديال باها، كيقول اش هذا الحمار، اش هاد الفضيحة اللي درتيه، غادي يضحكوا عليك الناس. وقلت لك حتى جارتها وهداك الشيء الاخر، واحد الجاره تما قلت ليها انا عندي واحد الثلاجة مصديه الا بغيتي نعطيها لك، اش هذيك الفضيحة؟ قالك ولا الاخر في اوروبا ما رضاش، لحقاش ملي كانوا كيهضروا هذيك الجيران ديالها جمعاتهم في audio، صيفطاتو لهذاك خوه الاخر اللي في اوروبا باش يسمع هذيك audio شنو كيقولوا الناس على هذيك خوه. تصدم باش تشوفوا يعني. وهاد قالت لك وحتى المراة ديالو قالت لك ملي دارت ال permis هي مسكينه هذيك المراة، واخا من la famille ديالها كتحسدها، كتزيد عليها الكذوب، كتزيد عليها الكذوب، كتحسدها هادي باش تشوفوا الحسد واخا من la famille. قالت لك مسكينه واحد المرة لبست غير واحد البيستيدو، قالت لها علاش لبستي بيستيدو، علاش ما لبستيش الجلابه، علاش؟ يعني وراه بيستيدو راه محترم. قالت لك واخا من la famille كاين الحسد، واخا من la famille قال لك كيحسدوها، قال لك يعني ما كيخليو لهاش مني غادي يدوزو ليها، فهمتوا؟ كيحسدوها. اي والله يستر الله ينجينا من الحساد، راه الحسد كيكون من الاقارب، وعساك فين غادي، شنو غادي نقولوا لهذوك البعيدين؟ راه الاقارب، واش غادي تجمعي الاقارب ولا تجمعي البعيدين؟ راه صعيب، ولكن بنادم يقول حسبي الله ونعم الوكيل وتمشى نيشان، والصلاة والعبادة والنية تغلبهم كاع بالحيله. والسلام عليكم. واللي الشماته مصيبه، الرجولة صعيبه، لو كان شي واحد لو كان هرس له الفم. والسلام عليكم.